Hi. ورحمة الله وبركاته. بس سكر بابك مظبوط. سكرته. إيه لا ما سكرته، هذا هيك بيسكروه. لا عليك شو قاسي. لا أنا مالي قاسي، بس أنت اللي بغو زيادة عن اللزوم وبتعلق بالسنان. خفتي يا قطة؟ يا عليك قطة، شو فورا أخذت وش وصرت تمزح كمان؟ لا ما عم بمزح، عم بحكي جد. اربط لي هالحزام وشد لي البراغي شوي. أه؟ مو انت اللي بترقص مع الفوركان؟ عمل معروف ارفع الشباك. حاكم هلا عامل تسريحتي، تنزع لي السشوار. الله يمضي هالسشوار على خير. لا please لا تسرع، please please لا تسرع. وليش هي كمان؟ بيرجف قلبي. عم يرجف قلبه يا امي. فاضي؟ ايه فاضي لعيونكم. بس نحن ما فاضيين. ضحكتوني. يلا خلصوني انت وياه، طالعين ولا مو طالعين؟ شغلها المسجلة. ايه لعيونك رح نشغل لك اياها، روي. حطلنا على اليسا. اليسا؟ لا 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 تامر حسني ولا اليسا، حطلنا ليدي جاجا. ليدي جاجا؟ جاجا اللي تنقرك من مناخيرك انت. نعم شو قصدك محروقة؟ روح. تعال وحدة لهون خلينا نعبي راسنا. هدوا شو هات لك دحة. ما معي القداحة، ما تقول لي معي. بلا ما معك. شوفها شوفها معك او طب معك. استنوا لاسالهم، علم معك قداحة؟ لا والله. ليش بتدخن؟ ما بعرف بس ما بتطلع وراي، بس امشي. الاسم بالخير؟ محروسة. محروسة ولا محروس؟ انت تقصد ان النسوان يركبون ورا والرجاجيل يركبون وين؟ قدام. وانا اقول لك اني زلمه ونص، وما انك مصدق روح روح اسال جوزي مين الرجال ومين المرأة. اذا كنت اني اللي اشتغل واصرف على عيال مين يكون الزلمه؟ ها؟ والله انت، قصدي انت. والنعم منك والله، احلى قبضاي عمي. قبضاي ونص. تكاسر؟ تعال. لا لا لا، شو كاسر ما كاسر، مشان شو؟ لا مالي قدك انا والله، على قدي انا. عضلات ما شاء الله مبينه معضله.